كده عمليه اللحام لها 3 ارقام. لها كام ركن؟ 3. ايه هم؟ اداه اللحام، ماده اللحام، مساعد اللحام. اداه اللحام، ماده اللحام، مساعد اللحام. كويس. هنبدا بماده اللحام. الماده اللي بتلحم المكونات على البورده هي ايه يا شباب؟ القصدير. حلو. القصدير في عندي منه اشكال كتير وانواع كتير مختلفه. اشهرهم اللي هو الشكل ده، اللي هو القصدير السلك، اللي هي بقره السلك دي. تمام. ده بنسميه قصدير صلب. وفي شكل تاني اللي بيجي في العلب اللي زي ديت، ده اسمه قصدير ايه؟ معجون او قصدير سايل. كويس جدا. وده بيبقى عباره عن كرات صغيره من القصدير مضاف اليها فلاكس او ربيع حسب الشركه المصنعه. ده اسمه قصدير خرز او قصدير بلي العلب. تمام. كل نوع من انواع القصدير من دول له استخدام، بس مش ده الميزه اللي بتميز انواع القصدير ده عن بعضها، ولا ده اللي انا حابب اتكلم فيه. اللي انا حابب اتكلم فيه في البدايه انك لازم تميز درجه انصهار القصدير اللي انت بتتعامل معاه. ازاي؟ القصدير ذات نفسه لما بيجي بيتصنع عباره عن ماده القصدير وماده الرصاص. ماده القصدير وماده ايه؟ الرصاص. كويس جدا. اعرف منين؟ لو انت مسكت القصدير السلك ده كنت ماشي صبعك عليه كده، شايفين صابعي بقى عليه خطين اسود. الخطوط السوداء ديت نتيجه من ايه؟ من الرصاص الاكسد اللي موجود على فين؟ على سطح القصدير. وللعلم الرصاص ماده سامه. يعني اضف لمعلوماتك ان الرصاص ماده ايه؟ سامه. وصلت؟ والسميه بتاعت الرصاص ديت بتسبب اثناء عمليه اللحام لو انت استنشقت القطره اللي بتطلع منه لا قدر الله يعني ارتجاع في المريء ومشاكل انت في غنى عنها. فحاول تتلافى لو انت بتستخدم قصدير نسبه الرصاص فيه عاليه، حاول تتلافى الدخان اللي ايه؟ اللي طالع منه. في معادله كده موجوده. القصدير ذات نفسه ماده سهله الانصهار. ماده سهله ايه؟ الانصهار. اللي بيديله الصلابه والشكل اللي قدامك ده هو مين؟ الرصاص. كل ما تزيد نسبه الرصاص كل ما ترتفع درجه انصهار ايه؟ القصدير. كل ما تزيد نسبه الرصاص كل ما ترتفع درجه انصهار يا شباب القصدير. كويس جدا. يعني مبدئيا انا لو هشتغل على قصدير الرصاص بتاعه عالي ولا القصدير بتاعه منخفض؟ ولا الرصاص بتاعه منخفض؟ لا، على حسب الحاله اللي انا فيها. على حسب الحاله ايه؟ اللي انا فيها. اوقات هنحتاج قصدير سهل الانصهار، واوقات هنحتاج قصدير يكون صلب معايا. زي ايه مثلا؟ يعني مثلا لو انت بتركب كونكتور من الكونكتورات، انت محتاجه يكون ثابت جدا، صح ولا غلطان؟ حلو. جميل. لو انا بنزل اي سي، لا ده انا محتاج القصدير يكون سهل الانصهار شويه معايا. طب لو انا بنزل اي سي جنب المعالج، لا ده انا محتاجه يكون سهل جدا اللي هو من اقل درجه حراره عشان ما اذيش مين؟ المعالج. وصل؟ فانت حسب المكان اللي انت فيه هو اللي بيخليك تقيم القصدير اللي انت ايه؟ هتستخدمه. وصلت؟ البورده عندنا مش كلها زي بعضها. البورده عندنا مناطق مختلفه، وفي ايسات عاديه وايسات محميه، وانا ببدا اقيم المنطقه اللي انا شغال فيها وابدا اشوف انا هعمل ايه بالظبط. تمام يا شباب؟ حلو. كده احنا خلصنا من اول نوع من انواع او اول ركن من اركان عمليه اللحام اللي هو مين؟ ماده اللحام. هنخش بقى على الركن الثاني. الركن الثاني اللي هو اداه اللحام. في عندنا كم اداه للحام؟ 2. كاويه والهوت اير. حلو. في حاجه كمان زادت عليهم اليومين دول اللي هو البري هيت اللي هي بلاط التسخين. وصلت؟ وديت هنتكلم عنها في وقتها باذن الله. لكن الاساسي عندي في عمليه اللحام هو الكاويه والهوت اير. حد يقدر يقول لي درجه الحراره بتتنقل في الكاويه عن طريق ايه؟ درجه الحراره الحساسه اللي في عن طريق ايه؟ الحساسه اللي في الشمعة. درجه الحراره بتتنقل في الكاويه عن طريق التلامس. عن طريق ايه؟ التلامس. ازاي؟ ديت اللي هي الشمعه بتاعت ايه؟ اللحام. وصلت؟ دي بتسخن.
بتسخن بعد كده مين؟ السن. بعد كده السن يسخن مين؟ الفلكس. بعد كده الفلكس يبلور القصدير ويسيحها. وصلت سيدي ولا ما وصلتش؟ ها؟ يبقى اذا طالما درجه الحراره اتنقلت من مكان لمكان يبقى حصل ايه؟ حصل فقد في درجه الحراره. حصل ايه يا شباب؟ فقد في درجه الحراره. يعني ايه؟ يعني لو درجه الحراره كانت هنا مثلا 400، لما اتنقلت هنا اصبحت هنا في حدود 350. لما اتنقلت الفلكس اصبحت في حدود 300. لما سيحت القصدير اللي هو كان درجه انصاره كام؟ 250، مساح معاك بسهوله وبدات تلحق. وصلت ولا ما وصلتش؟ الفكره فين بقى؟ الفكره مش هنا. اللي بيفرق كاويه عن الثانيه هي قدره الكاويه على تلافي الفقد اللي حصل في درجه الحراره، اللي احنا بنسميه القدره او الواط. بنسميه ايه؟ قدره او الواط. في كاويات تلاقيها بتسحب كهرباء عالي جدا، ده بسبب ايه؟ بسبب ان الواط بتاعها عالي. فاذا ديت بتتدارك الفقد اللي بيحصل معاك. ولو انت رحت اي مكان بيقدم شغل احترافي شويه مثلا زي رام في القاهره او اي منطقه من المناطق المعروفه انها بتبيع تولز نظيفه، هتلاقي الكاويات هناك بتتباع مكتوب عليها ايه؟ الواط بتاعها. لما تدخل تطلب منه كاويه يقول لك انت عايز ورك ستيشن او كاويه كام واط؟ ما بيميزهالكش هي نوعها ايه ولا دنيتها ايه، هي التمييز الاهم هو الواط بتاع مين؟ الكاويه. كويس جدا. يبقى اذا لو انت هتشتغل على الكاويه الواط بتاعها منخفض نسبيا، يبقى انت هتضطر ترفع درجه الحراره. ليه؟ لان انا لما هرفع درجه الحراره هيبقى اقل درجه حراره انا بوصل لها اعلى من درجه انصار مين؟ القصدير. وصلت ولا ما وصلتش يا شباب؟ لكن لو اشتغلت على كاويه الواط بتاعها عالي يبقى انا هنزل درجه ايه؟ الحراره. شوفوا الكاويه كده الباشمهندس محمد شغال عليها، شوفوا ظبط درجه الحراره على كام؟ 350. انا الكاويه اللي انا شغال عليها انا بظبط على 420 او 450. وصلت؟ ها؟ ده الفرق بين الكاويه مثلا اللي هي الكويك 236 والكويك 936. تمام؟ في عندك مثلا الكاويه اللي هي السانشاين هتلاقيها محطوطه على الديسك ده، لو حد فيكم يعرف يرفعها كده. ايوه هي ديت. مش شرط تشيلها بالحمل بتاعها، عايز الكاويه نفسها يا سيدي. دي لما باجي اشتغل على الكاويه ديت انا بظبطها على 450. السن بتاع الكاويه دي مختلف عن السن اللي انا شغال عليه. امسك كده الدراع، سيب الكاويه، سيبها. امسك الدراع، اسحب السن ده كده لفوق، اسحبه، شده. ده السن بتاع الكاويه دي. تمام؟ في طبعا الكاويات اللي نازله جديده كلها اغلبها مشترك في السن ده اللي هو السنون التي 11 والتي 12 والتي 13. تمام؟ ده بيتغير ايه؟ بيتغير. موجود له بدايل اهو. وصلت؟ بيتغير عادي جدا السن ده، مفيش فيه مشكله. بس نصيحه مني اللي هيشتري فيكم الكاويه اللي هي السانشاين دي ايه؟ هو بشمعته جوه كامل. تمام؟ اللي هيشتري الكاويه ديت بعد اذنكم يشتري لها سن تاني. السن اللي بيبقى جاي معاها مش كويس، وده اللي بيعقد اغلب الناس اللي بتروح تشتريه، والسن بتاعها غالي. السن بتاعها بيعملوا في حدود 150 جنيه 175 جنيه. ده لو نضيف. وصلت؟ يعني انا بشتريها وبروح اشتري لها السن بتاع الكاويات اللي هي الكويك المايكرو سولدرنج، الاقيها تشتغل معايا نسبيا كويس. ديت بتعملها في حدود 400 450 جنيه. الكاويه اللي هي 936 ديت بتعملها في حدود 750 800 او 700 على حسب المحل اللي انت بتشتري منه. ديت انت عليك وصلت لحد الرينج بتاعك 1100 و1200 و1300. وصلت؟ طيب يا باشمهندس، ما احنا بنشتري الهوت والهوت فيه فتحه لمين؟ للكاويه. دي اول مصيبه بتبدا تبوظ لك عمليه اللحام بتاعك. ازاي؟ احنا اتفقنا ان اي جهاز الكتروني له ايه؟ واط او قدره. الله ينور عليك. الواط اللي بيبقى داخل الورك ستيشن شغال هوت اير وكاويه الاثنين مع بعض بيقوم متجزأ على مين؟ على الاثنين. لا ده يديك اداء كويس ولا ده يديك اداء ايه؟ كويس. انا مثلا اعتمادي الكلي على الهوت اير اللي هو الكويك 706 اللي هو هتشوفوه بالضوء وراكم اللي هو الرصاصي ده. تمام؟ وفي قدامي منه اهو، وفي قدامي الباشمهندس محمد منه. ده اعتمادنا الكلي عليه اللي هو الكويك 706. نسبيا بالنسبه للهوت اير اللي موجود في السوق هو المتوسط، لا هو العالي قوي ولا هو ايه؟ المنخفض.
انا ببعد عن الكاده وعن الام ار. ببعد عن الكاده وعن ايه؟ وعن الام ار. وحتى ال 706 اللي انا بجيبه ده ما بستخدمش الكاويه بتاعته. يعني هتلاقيني هنا فاصل الكاويه، وهتلاقيني عندك فاصل الكاويه مش موصلها اساسا وانا مشغل الزرار بتاعه. ليه؟ انا عايزه يركز الواط بتاعه كله فين؟ في الدراع بتاع الهوت اير، وبشتغل كاويه منفصله لوحدها بره. ده مبدئيا كده. تمام؟ طيب الهوت اير. الهوت اير الحراره فيه بتتنقل ازاي يا شباب؟ ها؟ بالهواء. ازاي؟ في سخان وفي كومبروسر هواء بيدفع، الهواء بيعدي على الله السخان. ينور عليك، الهواء يعدي على السخان يسخن فيديني هواء ساخن، هوت اير. كويس جدا. يعني معنى كده ان في حاجتين انا محتاج اتحكم فيهم، الهواء ودرجه الحراره. كويس جدا. مبدئيا اللي بيخلي اغلب الهوت اير يبوظ منك هو عدم وجود سنسور في الهوت اير. يعني حاول تبعد عن اي هوت اير مفيش فيه ايه؟ سنسور. ليه بقى؟ عدم وجود السنسور بيديك مشكلتين. مشكله ان الحراره اللي انت بتظبط عليها بتبقى حراره وهميه، هذا شيء. الشيء الثاني لما تسيب الدراع جنبك شغال فتره ممكن تيجي تلاقي الدراع سايق. وصلت بيحصل احتباس حراري في وجود الهواء، يفضل درجه الحراره تعلى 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 تعلى، وممكن غصب عنك وانت داخل تشتغل ايه اللي يحصل يا شباب؟ يبقى انت بتظبط على درجه حراره 300 مثلا، تخش تشتغل تتفاجئ ان انت الحاجه اتلسعت قدامك وانت مش واخد بالك. ليه؟ اصل هو دلوقتي وصل لدرجه حراره 400 450 وانت مش واخد بالك. تمام؟ فمبدئيا حاول تبعد عن الهوت اير اللي مفيش فيه سنسور. حاول تبعد عن الكاده والام ار خاصه في شغل الايفون. خاصه في شغل مين؟ الايفون. اللهم بلغت اللهم فشل. لسبب بسيط خالص. الهواء اللي بيطلع من الكاده ومن الام ار ما هواش منتظم. ما هواش ايه؟ منتظم. بيطلع يعمل تيارات دواميه على البورد. هواء دوامي كده يلف على البورد. يعمل لي كذا مشكله. اول مشكله بتقابلك ان المكونات بتطير منك على البورد. طب ليه؟ بسبب الهواء الدوامي. حلو قوي. طب هو انت يا باشمهندس هنا مثلا لو ما علقتش الهواء مفيش مكونات هتطير، اشتغل قدامك دلوقتي الهواء عالي ومفيش مكونات هتطير. الفكره كلها ان انت تستخدم هوت اير غلط. هوت اير مش مناسب. طب انا في برضه تبقى في المكونات زحمه وقريبه من بعضها ومزنوق، يبقى انا لازم استخدم هوت اير مناسب للعمليه اللي انا ايه؟ بشتغل فيها. هذا مبدئيا. طيب بظبط الهوت اير على ايه يا شباب؟ هديك امثله على بورده الايفون، ولما تخش تطبق مع الباشمهندس محمد باذن الله هيديك برضه درجات الحراره بتاعت مين؟ الاندرويد. انا عن نفسي درجه انصهار التصدير في بورده الايفون 217 درجه مئويه. درجه انصهار التصدير في بورده الايفون كام درجه؟ 217 درجه مئويه. تمام؟ 217 درجه مئويه. لو انا ظبطت الهوت اير بتاعي على 217 تصديرها هيسيح؟ لا. هياخد وقت طويل على ما يصير. ليه؟ اولا ومبدئيا كده. لحظه واحده يا شباب. برضه بس المنطقه قدامي كده عشان اعرف اشتغل. مبدئيا كده يا شباب، هو السخان موجود فين؟ مش موجود هنا. الحراره والهواء على ما يبدا يعدي على السخان وينقل لك الحراره لحد البوز هنا هو فقد في حدود ال 20 درجه مئويه. فقد في حدود ايه؟ ال 20 درجه مئويه. انت ظبطت درجه حراره السخان على 217 نزلت عن كده 20 ايه؟ درجه. الفراغ اللي بيبقى موجود بين الهوت اير والبورده ده بينزله في حدود 40 درجه مئويه، بتختلف حسب الجو المحيط حواليه. يعني انت كده فقدت لك في حدود كام؟ 60. وصلت؟ فلو احنا افترضنا يعني على سبيل المثال ان الهوت اير انا ظبط يعني درجه انصهار التصدير 220 وانا ظبطت الهوت اير على 220 يبقى وصل للبورده كام؟ هتنقص منهم 60 يبقى وصل لها كام؟ في حدود 160. طيب انت بتقول لي ممكن بعد فتره طويله يسيح التصدير فعلا. ده بسيط خالص. انت لو فضلت مسلط الهوت اير ده في حدود ال5 دقائق ايه اللي هيحصل؟ درجات الحراره اللي هنا
بتبدا خلاص المنطقه الحديد ده كله يوصل لنفس درجه الحراره اللي انا ظابط عليها، يبقى انا تلفت ال 20 درجه اللي كانوا بينقصوا من هنا، صح ولا انا غلطان؟ يحصل تساوي. البورده ذات نفسها تشبعت بال 160 درجه مئويه وبدات تعلى عن كده بالتدريج لحد ما هتوصل معاها لدرجه انصهار مين؟ القصدير. طب هو انا هقعد ارفع في الحاجه 10 دقائق او 15 دقيقه؟ لا، انا بعمل انا بظبط درجه الحراره على 280. بظبط درجه الحراره على كام؟ على 280. خلاص؟ برفع الهواء بتاعي بين الأربعة ونص أو الأربعة والستة. الأربعة ومين؟ والستة. هتلاقي في عندك مؤشرين في الهوت اير، واحد لدرجة الحرارة وواحد لمين؟ للهواء. أنا بظبط مؤشر الهواء بتاعي بين الأربعة والستة وده بظبطه الأول، وبعدين أعدل مين؟ درجة الحرارة أظبطها على كام؟ من 280 لحد 310 أو 320 حسب المنطقة اللي أنا شغال فيها وعلى حسب خفة إيدك. وعلى حسب خفة إيه؟ إيدك. اللي إيده تقيلة يشتغل بدرجة حرارة قليلة في الأول. اللي إيده خفيفة ممكن يرفع تدريجيا لحد ما يوصل اللي هو بيشيله وبيحطه تمام التمام مفيش مشكلة. وصلت الشباب ولا ما وصلتش؟ ها؟ يبقى مبدئيا إيه؟ بالنسبة للبق ذات نفسه أنا بستخدم المتوسط. ما بستخدمش الضيق عشان ما يكتمليش الحرارة هنا، وما بستخدمش الواسع عشان ما يشتتليش إيه؟ حرارة. هذا شيء. في شيء برضه بيبقى غايب عن الناس. البادة اللي أنت بتشتغل عليها أو المنطقة اللي أنت بتشتغل عليها أو الترابيزة اللي أنت بتشتغل عليها دي مؤثرة جدا في درجة الحرارة. مؤثرة جدا في درجة الحرارة. إزاي؟ لو أنت اشتغلت على البادة ديت بادة حرارية بتبقى موجودة وبتيجي مع المكن بتاع تجديد البغاء، وممكن تشتريها لوحدها سعرها بتروح بين 50 او 150 على حسب ايه الشخص اللي انت بتشتري منه. انا بفضل ديت دونا عن اي حاجه ثانيه في عمليه اللحام. البادات اللي هي الزرقاء فيها مشكله، بتنفخ وبتقوص. بتنفخ ايه؟ بتقوص. وديت هتسبب لي مشكلتين. المشكله الاولانيه انها هتقرب البورده من الهوت اير غصب عنك وانت شغال. وصلت؟ فاصبح التوازن اللي انت كنت وازنه بدرجه الحراره وكفه ايدك اختلف. تمام؟ المشكله الثانيه ان هي لما هتقوص معايا تحت عدسه الميكروسكوب هيختلف الزوم، فانا كنت شايف كويس وانا ظابط كده، لما اترفعت البورده اختلفت الرؤيه معايا. اختلفت الرؤيه ايه؟ معايا. فانا هحاول ابعد عن الباده الحراريه اللي هي الزرقاء وخلافه واشتغل عليه واشتغل على الباده دي. يفضل كمان ان انت تفرش منديل على الباده دي. ليه؟ لان الباده ديت بتمص درجه الحراره. بتمص ايه؟ حراره. ولما تمص حراره معنى كده ان انا اضفت تشتيت اضافي على الدرجات اللي انا كنت بزودها. يعني انا قلت انا هظبط على 280 عشان خاطر مين؟ عشان خاطر التشتيت اللي بيحصل في النص وال 20 درجه بتوع الفوق والكلام الجميل دوت كله. لكن لما هاجي احط باده حراريه كمان يبقى انا لازم ارفع درجه الحراره شويه. ليه؟ اصل هي ذات نفسها بتسحب حراره من اللي طالعه من الهواء. طيب حاجه كمان، الحوامل راح فين؟ راح فين؟ اهو. لو انا هركب بورده على حامل واروح اشتغل فيها بعد اذن معاليك برضه هترفع درجه الحراره شويه. المواد المعدنيه اللي متصنع منها الحامل ده بتشفط ايه؟ حراره. فلو انا كنت شغال على الاي سي ده وهو على البدا قدامي كده لوحده على 280 او 290، لما اروح اركبه هنا هضطر ارفع ل 310 320. وصلت؟ خد بالك من الملاحظات البسيطه دي. ليه؟ عشان ما تركبش اي سي هنا او تروح ترفع اي سي من هنا وهو راكب على الحامل، تمام؟ وتطلعه برجوله او تتغشم عليه او تقول مش راضي يطلع معايا ليه؟ لازم تاخد بالك من الفروقات ايه؟ البسيطه دي. يبقى احنا عرفنا دلوقتي ضبط الهوت اير بتعامل معاه ازاي وضبط الكاويه بتعامل معاه ازاي. ده كده كان الركن الثاني من اركان عمليه ايه؟ اللحام. يتبقى لي الركن الثالث من اركان عمليه اللحام وهو ايه؟ مساعد اللحام. مساعد اللحام انواع كتير. انواع كتير قوي كمان. يعني مثلا دول كده 4 انواع هم قدامي مشهورين بتوع البرطمانات دي. اشهرهم
اللي هو ده اللي هو الامتك الامريكي، تمام؟ ده مش الاصل، ده هاي كوبي. ده عامل عند وجيه في شارع العطار 280 جنيه. في اخوه كوبي عامل 150 جنيه. وصلت ولا ما وصلتش؟ الناس اللي مستغربه اسعار البرطمان ده، من الطبيعي ان هو يقعد معاك من 6 شهور لسنه. احنا اللي بنهدر فلكس كتير، واحنا اللي بنستخدمه بشكل ايه؟ خاطئ. انت لو سيحت الفلكس بتاعك وحطيته في انبوبه زي ما انا شغال بيه كده، هيعيش معاك وهيشتغل زي العسل. احنا اللي بنمسك بنقعد نشقط بجفت او بفتاحه او باي حاجه قدامي ولا اي ليه؟ يجي ماسك سهل جدا. تعلي الهواء بتاع الهوت اير، توطي درجه الحراره على 100 ولا 120. 100 او 120 دي مش هتحرق الفلكس، لكن هتعمل فيه ايه؟ هتسيحه، وبعدين تقوم داخل بالبتاع بالحقنه وتقوم شفط. بس خلصت الليل. تحب اوريها لك؟ لا انا كنت سهله يعني، عشان كنت عايز اعرف انت بتعملها ازاي، بس هو ده اللي انا فكرت فيه، بس انا قلت استحاله يعني خلاص. حاضر. تمام؟ طيب الفرق بين الاثنين، خليني اوريكم العلبه ديت. ده الامتك اللي هو الكوبي. خدوا شوفوا شكله عامل ازاي، وهوريك الهاي كوبي تشوف شكله عامل ازاي، وقارن بين الاثنين. استنى خليها في ايدك لحد ما تشوف الاثنين وتقارن بينهم. ده الهاي كوبي. ده كل حاجه الهاي كوبي تحسه عامل زي السمنه كده. انما وصلت؟ الثاني تحس ان هو شفاف. الثاني زي الفازلين شفاف، انما ده تحس ان هو واخد لون الحليب شويه كده، عامل زي السمنه. طب اللي بتاخده في الحقن ده مش ما بينزلش تاني ولا ايه؟ ما بينزلش تاني؟ لا هو حتى لو نشف جوه الحقنه فهو لسه برضه سايل. الضغط بينزل. انت فاهمني؟ بس درجه نزولته اصبحت عاليه شويه بس. ها؟ انت عارف الفرق بين الاثنين يا شباب؟ تمام. حلو. ده اللي اسمه هاي كوبي. ده ايه؟ ده الهاي كوبي. وريني شكله من جوه. ده الهاي كوبي. الثاني ده تحسه شفاف شويه. طب نجيب بقى الاثنين اللي احنا في الميكانيك اللي في البرطمان الالومنيوم. انا دوري هنا ايه؟ تدريبي. يعني ايه دوري تدريبي؟ يعني انا دوري اوريك ده وده وده وده، ولو انت عايز تجرب ده خليك تجرب ده، لو انت عايز تجرب ده خليك تجرب ده. وانت في الاستعمال وصلت؟ انا في الاستعمال بستخدم حاجه على قد الايد ومتوسطه. للعلم الكوبي اللي هو ب 150 جنيه ده لو انت استخدمته بالنسبه للبرطمان المعفن اللي انت بتجيبه ب 5 جنيه وب 10 جنيه هتحس ان انت راكب طياره. ده اهو بالنسبه للمعفن اللي انت بتستخدمه حوار، ما بالك بقى بالهاي كوبي، ما بالك بالاصلي. الميكانيك اللي هو في البرطمان اهو انا لسه ما كملتش، اوريك بس الباقي انت فاهمني، وبعدين نكمل ايه براحتك. في الراديو شاك يا باشا كله هوريهولك دلوقتي. دكتور مش انت قصدك على ده؟ الراديو شاك انبوبته وراك هناك اهو. تمام؟ وفي هنا اهو في ده وصل؟ هوريك كل حاجه دلوقتي بس اصبر براحتك كده انت فاهمني؟ حلو. يبقى اذا يفضل لو انت راجل يعني ظروفك كويسه شويه وبتكسب كويس، اشتغل بالامتك ايه؟ الامريكي اللي هو ايه؟ الهاي كوبي. عرفت تجيب الاصلي يبقى كتر خير. الراديو شاك ما عادش موجود الاصلي منه النهارده في السوق. زباله. بس ريحته وحشه قوي. ارميه مكانه. ده كان حلو جدا اصلا. وصل؟ كان وصل؟ حلو. النوعين دول ده اللي انا بستخدمه، اللي هو الريلايف اللي موجود معانا هنا في الحوض. تمام؟ حلو. الريلايف ده جميل جدا، شبيه قوي بالامتك الكوبي اللي هو ب 150 جنيه، بس هو انضف منه شويه. يعني هو ايه؟ انضف منه شويه، له ريحه مميزه عنه شويه. في فرق بينه وبين البرطمان ابو بالنسبه لي اعلاهم هو ده كينج بو الياباني ده. تمام؟ ده كويس جدا جدا جدا، مش هتلاقيه غير عند ميدو عاصم في القاهره. ده مش هتلاقيه غير عند ميدو عاصم. وصلت؟ الكينج بو الياباني ده. والرولايف غالبا مش هتقابله غير عند تامر هنا في محل المؤمن في المنصورة.
تمام؟ بس هو اللي هو في الامتك الامريكي اللي هو الهاي كوبي ده هتلاقيه عند وجيه. الامتك الكوبي هتلاقيه في كل مكان. مفيش فيه مشكله. كينج بو ده جميل جدا جدا جدا، بس فيه مشكله واحده. بعد ما بتخلص وبتيجي تنظف، اول ما بيشم التنر بيقلب زي السمنه كده، يقلب ماده لزجه. يقرفك شويه في تنظيفه. بس لو انت متعذب في اللحام استخدمه. يعني هيحلي لك الدنيا في عينك. لو انت الدنيا صعبه عليك شويه في اللحام استخدم الكينج بو ده. تمام؟ اسعارهم يعني كل دول ايه اسعارهم؟ قلت لك الامتك الكوبي بيعملوا في حدود 150 160. الهاي كوبي بيعملوا 280. دي ورقه بوسطه عند وجيه، معرفش ممكن يكون رفع عن كده شويه في اختلاف الجمارك في الفتره الاخيره. الريلايف انا كنت جايبه من عند تامر في حدود 170 180. الكينج بو مش فاكر والله كنت واخده من ميدو عاصم بكام، بس هو كان برضه نفس الحدود ديت، ممكن يزيد لحد 200 او حاجه زي كده. تمام؟ انت لو لاحظت الفروقات كلها ايه؟ قريبه. وصل؟ اختار نوع، شوف اللي يريحك وابدا اشتغل بيه. تمام؟ ده ميكانيك. تمام؟ ده كويس جدا مع الكوي. رخم جدا مع الهوت ايه. وصل؟ ليه؟ اصل ده زيه زي ده هو بالظبط، زي النوعيه دي من الريلايف. يعني الريلايف منزلين برضو العلبه دي. الاثنين دول، الاثنين اللي انتوا شايفينهم قدامكم دول، وصلت يعتبروا رجينه، بس هم مسيلينها شويه. رجينه ايه؟ بس مسيلينها شويه. حتى انت ممكن لو دققت في الكتابه عليه ممكن تلاقي مثلا عليه مكتوب عليه ايه؟ روزن او اي كلام من ده. وصلت شباب ولا ما وصلتش؟ ها؟ فاذا هو رخم شويه مع مين؟ مع الهوت اير. حلو. في حاجات بقى زي اللي هوريها لكم دلوقتي. ده اللي هو البسط الياباني، وده اللي هو الفلدر الالماني. الاثنين دول طب مع الكوي. بس اوعى تفكر يوم في حياتك تحطهم تحت الهوت اير. ممكن ينفخوا لك بورده، يضربوا اي سي، يعملوا مصايب سودا. ليه بقى؟ البسط عموما، تمام، اللي تلاقيه خفيف كده بالشكل اللي قدامك ده، تمام، ده بيبقى درجه انصهاره منخفضه جدا. درجه انصهاره ايه؟ منخفضه. ساعه لما بيشم الهوت اير يا معلم تحس ان هو بيغلي. هات منديل من عندك كده يا محمد. زي الراجينه كده. ايه؟ زي الراجينه لا، الراجينه ما بتغليش، الراجينه بتسيح تحت سن الكوي. ده انا هوريك. ايه؟ يا باشا انا هوريك دلوقتي. اصل الغليان مع سن الكاويه بيبقى مؤقت، لكن تحت الهوت اير بينتشر ويغلي، وممكن لو في البورده شاربه ميه او حاجه يقوم داخل في طبقات البورده يفرقع لك البورده من بعضها، ينفخ لك البورده. وصلت؟ فاوعى احسك عينك تستخدم البسط. ممكن تستخدمه في حركه واحده بس مع الهوت اير. لو جالك جهاز واقع في ميه وفي اكسده كتير تحت الايسان. وصل؟ في اكسده كتير تحت ايه؟ الايسان. هتحط نقطه حوالين الاي سي بسيطه وتقوم نازل عليها بالهوت اير طق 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 في لحظه ورافع. اول ما تلاقيه بدا يغلي ارفع. ليه بقى؟ هتيجي تبص هتلاقي طالع لك من تحت الاي سي حاجات سودا. ده بيصنفر القصدير اللي تحت مين؟ الاي سي. بس لو سخنت شويه ممكن الاي سي ذات نفسه تنطر في وشك. وصلت ولا ما وصلتش؟ يبقى حركه زي ديت يعملها واحد محترف شويه، ايده مشت في اللحامات وعرف ازاي يتعامل مع مساعد لحام زي ده. في طبعا حبيبه قلبي اللي مفيش غنى عنها، تمام؟ دي احنا بنستخدمها مع الكاويه، هي انجح مساعد لحام مع الكاويه الى الان. الراجينه بدون منازع، الراجينه هي انجح مساعد لحام الى الان مع الكاويه، تمام؟ بس فيها مشكله رخمه قوي، الدخان او الرذاذ اللي بيطلع منها. الرذاذ اللي بيطلع من الراجينه، شايف الراجينه اللي قدامك ديت ماده صلبه ازاي؟ لما انت تستنشق الدخان اللي طالع من الراجينه ده بيقوم داخل على الشعب الهوائيه في صدرك جوه وعلى القصبه الهوائيه هنا ويبدا ايه؟ يقفلها. ما بالك بقى كتر استخدامها، انت اصبحت عامل راجينه مغلف الرئه بتاعتك والقصبه الهوائيه من جوه، ويبدا يجي لك ضيق تنفس ومشاكل صحيه بسبب كتر استخدام الراجينه وعلى العينين.
بس العينين يعني من رحمه ربنا علينا هي الدموع بتنزل تغسل كل شويه وصلت، لكن مع القصبه الهوائيه انت ما بتحسش بيها غير مع ايه؟ مع الوقت. تمام؟ فنصيحه مني يعني نصيحه لو انت مش بتستغنى عن عمرك استخدم كمامه وانت شغال. وطبعا احنا ايه؟ ولا كمامه ولا اي بطيخ. برضه من الحاجات اللي انا بحذركم منها القصدير السايب لما تكون شغال بتشبك او بتعمل اي حاجه مش اي حد يخش يديك اي حاجه تقوم زايقها في بقك على طول. في ناس قاعده كده على طول مساء الفل يا حاج مساء العسل ويقوم رامي على بقه. تمام؟ القصدير السايب له سميه برضه وسميته ما بتظهرش الا مع الوقت ولا قدر الله بيعمل مصايب سودا وقرحه معده وافلام هندي في البطن. بتبدا الكور ديت لو انت اتعودت نفسك ان انت بتاكل وايدك مع كور قصدير سايب تبدا تتجمع عندك في قلب المعده وتعمل لك مشاكل لا قدر الله. فيعني ناخد بالنا من الحاجات اللي احنا ايه بنستخدمها. الله يبارك لكم النهارده. كده انا اتكلمت في كام ركن من اركان عمليه اللحام؟ 3. ماده اللحام، اداه اللحام، مساعد اللحام. باقي اضيف معلومه بسيطه خالص عن مساعد اللحام. ابوس ايدك ما تبقاش بخيل في مساعد اللحام. ما تبقاش بخيل في ايه؟ مساعد اللحام. قليل منه يضر، كثير منه يقرفك في التنظيف. وصل؟ بس كثير منه هيريحك قوي في اللحام. يعني لما تكتر مساعد اللحام يريحك قوي ايه؟ بس اوعى تسيبه على الفرن. اوعى تسيبه على الفرن. حد يقدر يقول لي ليه؟ لا هو ما بيوصلش، هو ماده عازله. لا ايه؟ ساعات بيعمل عزل على الكمبيوتر. لا انا يا باشمهندس كنت سايبه على البورده، حطيت جهاز كله فيه فلاكس، كان جهاز غطاس، والجهاز ده دايما كان مرتبط كل ما يقع في الميه ما يحصلوش اي حاجه، حتى الكفر نفسه ما كانش مظبوط. بس لما افتح الجهاز الاقي ايه؟ مش ميه تجولت فجاه كان بيفيدني جدا. البورده كلها هيساعد في البطاريه نفسها ما تبقاش. طيب كترته على البورده او ان انت تسيبه على البورده وما تنضفوش كويس غلط، بتعمل لك مشكله. ايه المشكله اللي بتبقى